السلام البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم السفه ديال السميد. كنحتاجو هنا كيلو ديال السميده ديال الكسكسو، سميده غليظة كنرشوها بالماء صافي، وكنعمروها في الكسكاس. كتفور التفويره الاولى، من بعد ما فارت لينا التفويره الاولى كنعاودو نرشوها بالماء، كنزيدو شوية ديال الملحة حيت ما درناش الملحة في الاول صافي. كنبقاو نرشو في الماء حتى كتحل لينا السميده ديالنا. من بعد كنعاودو التفويره الثانية، كنعمرو الكسكاس، نعاودو التفويره الثانية. صافي كنعاودو نفوروها مرة اخرى. هذه هي التفويره الثانية. كنعاودو ننزلوها من الكسكاس، كنزيدو عليها جوج معالق ديال الكوك، جوج معالق ديال السنيده، نص لتر ديال الحليب باش كنحلوها، جوج معالق ديال الكوك، جوج معالق ديال السنيده، وكنديرو نص لتر ديال الحليب باش كنرشوها صافي. وكنعاودو نفورو صافي. هذه هي التفويره الاخيرة، التفويره الثالثة. درتها هنايا، حولتها من القصريه درتها بهذا الاناء هذا صافي. وكنزيد عليها الزبدة وكنبدا ندوب في ديك الزبدة. من بعد كنعمرها في هذا ال moule، كنقلبها في هذا الطبسيل صافي، وكنبداو نزينو فيها. التزيين اختياري، كل واحد على حسب الرغبة ديالو. كنديرو هنايا خطوط ديال القرفه، من بعد كنرشو عليها الكاوكاو، كنجيبو هنايا كنديرو لها السكر مع الجناب، سكر glacé مع الجناب، كنديرو شوية الوسط، كنجيبو هاد الفواكه المعسله وكنبداو نزوقو فيها. نتمنى السفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة. شكرا على المشاهدة.